فقط نكمل معاك في ونختموا بالموضوع هذا نتاع الذكرى العاشرة لل Champions League الافريقيه. في تدوينتك اليوم قلت انه اليوم الذكرى اكتمال نصاب الثلاثية التاريخية للترجي والوحيده في تاريخ الكره التونسيه. شنو معناها الوحيدة نبيل معلول؟ معناها الوحيدة en une seule saison une équipe. مش انا اللي قلت، الكاف والفيفا، مش من عندي انا هذه، هبطت الكاف والفيفا، مش نبيل معلول هبطوا، فهمت؟ الاتحاد الافريقي لكرة القدم في سنة واحدة ما فماش برشا، فما une seule équipe هزت مرتين triplé في عام واحد اللي هي الاهلي 2005 و2006 ولا 2006 و2007، والاخرين مرة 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 واحده، معناها الوداد، الرجاء اظن، مازامبي، سان داونز. فما trois ولا quatre équipes اخرين، سان داونز يظهر لي زاد، trois ولا quatre équipes اخرين. هذه هبطت الكاف والفيفا وزروق، مش انا معناها. على ما يبدو الكلام تاعك ما عجبش بعض من العناصر هوني في الاستوديو اللي كانت في النادي الافريقي، يقول لك نحن هزينا رباعيه. لا اذا كان باش نحرفوا، لا اذا كان، لا لا لا، شو شو شو، شو اذا كان باش نحرفوا التاريخ تولي حاجة اخرى، اما في سنة واحدة انا عشت هذيك، معناها هذيك c'est بالنسبة لي انا pratiquement c'est l'une des générations، من اكبر les générations نتاع ال club مع génération نتاع طاهر الشيبي الله يرحمه وعتوقه ومحمد صلاح جديدي، plus génération نتاع الهادي البياري واحد، وهذيك génération كبيرة برشا. لكن نحكي انا un triplé في عام واحد، coupe، championnat، Champions League، مرة واحدة صارت في تونس. اللي عنده حاجة اخرى يقول هذه. في عام واحد ولا في موسم واحد؟ في موسم واحد، في موسم، يعني انت وقت اللي تلعب le même championnat، la même coupe، la même Champions League اللي تترشح لها، فهمت؟ معناتها تعتبر انت النادي الافريقي لم يحرز الثلاثيه، بل الوحيد اللي حرزها في تونس هو الترجي. علاش تحب يا زروق، علاش تحب؟ ما خش معناتها الوحيده. انا قلته. الفيفا هي. مانيش انا قلته، مانيش انا قلته، هذايا قالته الفيفا والكاف. تحب تكذبهم كذبهم هم اخويا، ما تكذبنيش انا. وانا قاعد نستبق انا في ردود الفعل عادة تو اللي باش تصير، على خاطر بعد التصريح هذايا قاعد نستبق وقاعد نقرا في حسابي باهي. لا normalement ما تصيرش ردود فعل سلبيه، خاطر هذه حقيقه. شنو باش نبدلوا التاريخ، نفسخوه، نعملوا تاريخ اخر؟ ما يجيش، ما يصيرش. هذا اللي صار بالضبط، هذا هبطته الكاف وهبطته الفيفا في les sites نتاعهم، يدخلوا على site الكاف و site الفيفا ويشوفوا. باهي واضح.